شو هيك؟ شو ما تقول له، ما تقول له عم بدك تاكل له كرشه، مثل هو صغير كرشك بدي اكله. تنحى بعض الصبع. اوعى تأذوا بعضكم بس. مو بقدرش. شارو اقعد عاقل، الي اوعى تأذيه. شو هيك بتفل يعني؟ لا بفل هيك.